عسلامة البنات ومرحبا بكم في ال chaîne متاعي. اليوم رجعت لكم في فيديو جديدة باش تكون mes produits terminés, je rachète ou pas. قبل ما نبداو الفيديو متاعنا نحب نقول مبروك الريناسي والمبروك الايه بالعون اللي ربحوا في ال concours متاعي pour les 500 abonnés à ma chaîne YouTube. زيد نحب نقول لكم مرحبا بكم البنات الجدد في ال chaîne متاعي، وان شاء الله ديما نكبروا مع بعضنا وما تتغشوش لو فما d'autres concours très prochainement. يلا نبداو الفيديو نتاعنا، let's go. برشا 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 produits، voilà باش نبداو tout de suite. اول حاجة باش نحكي لكم عليها اللي هي هذايا déodorant من Souplesse sensuel بال lait d'avocat. هذايا je le rachète pas. علاش؟ على خاطر ريحتها alcool صافي وما فيها حتى ريحه من ريحه l'avocat. هذايا flop، ما نعاودش نشريها. باش نحكي لكم زاده على الشامبون هذايا de la marque نيهال Soft Touch بال citron، كنت حكيت لكم عليه في ma routine capillaire، تو نحط لكم lien en barre d'infos. باش نحكي لكم زاده على gel douche هذايا de la marque Mon Savon lait de perles وال patchouli. هذا نعاود نشري منه خاطر ريحته بنينه و hydrate bien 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 le corps. هذا ما نعرفش كان موجود في تونس ولا لا، اما كان موجود في تونس نعاود نشري منه bien sûr. بزاده باش نحكي لكم على déodorant هذايا de la marque Alex، voilà for women. هذايا ريحتها بنينه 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 على الاخر. déjà برشا يحسبوها ريحه البارفان تاعي، alors que هي مش ريحه البارفان تاعي، هي ريحه déodorant هذايا Axe. زاده باش نحكي لكم على ال gel douche هذايا de la marque Avon Winter Coco. هذايا ريحته بال vanille والقرفه، بنينه بنينه على الاخر. البنات اللي تحب تعمل هكا جو cocooning وفازات ننصحكم باش تاخذوا منه خاطر بالحق c'est un top. زاده باش نكملوا مع ال brume de la marque Victoria's Secret، هذايا Pure Seduction. هذايا نعاود نشري منه ونعاود نشري منه ونزيد نوصل عليه صحابي باش يجيبوا لي منه، على خاطر ريحتها بنينه، تقعد في الحوايج، تقعد في الشعر، تقعد الريحة حتى في ال pièce اللي انت معناها برفانت فيها تقعد. هذايا نعاود نشري منها bien sûr. زاده باش نحكي لكم على الزوز هذوما papier mouchoir، واحد بال océan واحد بال pêche. تعرفوني قداش مغرومه بال papier mouchoir هذوما، donc من غير ما نقول لكم نعاود نشري منهم bien sûr، وجربوهم بالله البنات وعطيوني رايكم. زاده باش نحكي لكم على l'eau micellaire de la marque Bioderma في 250 مليلتر، يتباع في ال parapharmacie. هذا نعاود نشري منه، il ne pique pas les yeux, pas les yeux, il ne pique pas les yeux وباهي وينظف، donc هذا نعاود نشري منه bien sûr. زاده باش نكمل لكم مع ال déodorant هذا de la marque Souplesse بال fleur de lotus. هذا alors لا نعاود نشري منها خاطر ريحتها بنينه وتقعد ياسر بالحق، معناها تقعد في الحوايج وتقعد الريحة قوية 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 على الاخر، donc هذا نعاود نشري منها عكس الاخرى bien sûr. زاده باش نحكي لكم على ال dissolvant هذايا de la marque نيهال بال citron. هذا نعاود نشري منه خاطر ينظف بالقدا، ينحي بالقدا ال vernis وريحته بنينه، ريحته قارص وتفكرني هكا في ال citronnade، donc نعاود نشري منه. en plus que ça سومو acceptable و à part كل شيء هو من الماركة نتاع نيهال وماركه تونسية، وانا نشجع ياسر الماركة التونسية. نحكي لكم زاد على gel douche هذايا de la marque كيف كيف نيهال، هذايا بال vanille ال cosy 200 مليلتر. هذا كنت حكيت لكم عليه مرة في mes produits terminés، نعاود نشري منه bien sûr، نحط لكم ال lien تاع produits terminés en barre d'infos. زاده باش نحكي لكم على lait corps هذايا de la marque Avon زاده بال cerise في 200 مليلتر. هذايا نعاود نشري منه خاطر à part que السوم acceptable 6700 في ال promotion، الريحة بنينه وتقعد ياسر في البدن، نحبها ونعاود نشري منها. كيف كيف زاده باش نحكي لكم على الزوز هذوما les chauffe-plats bougies chauffe-plats de la marque، bon ما فماش marque يظهر Orage كان صدقني ربي. هذايا بال citron وهذايا بال cerise، نعاود نشري منهم و en plus موجودين في كارفور 4 دينار يظهر ولا حاجة، فيهم 6 pièces، نعاود نشري منهم bien sûr. زاده باش نحكي لكم على savon liquide هذايا de la marque Carrefour numéro 1 400 مليلتر بال vanille. هذايا ريحته بنينه على الاخر وتقعد ياسر في اليدين ويرغي بالقدا، donc هذايا نعاود نشري منه bien sûr. زاده باش نحكي لكم على ال coup de cœur نتاعي اللي هو ال gel douche هذايا de la marque Dove، هذايا بالكراميل zéro sans parabènes pH neutre. هذايا ريحته بنينه على الاخر وتقعد في الحوايج. تقعد في salle de bain، ريحه كعبه كراميل. البنات اللي تعشق الكراميل كيفي انا، ننصحكم كان عندكم شكون في الخارج يجيب لكم هذايا، جربوه وتفكروني. والبنات زاده اللي جربته تقولي في les commentaires، خاطر هذايا c'est un tip top، نعاود نشري منه. زاده باش نحكي لكم على ال masque pour les cheveux de la marque نيهال Soft Touch. هذايا تابع ال gamme نتاع الشامبوان، نعاود نشري منها. دايما باش نقعد نستعمل كيف الماسك هذا، خاطر بالحق حسيت اللي شعري محلاه، رجعت فيه اللقه، الترشيق هذاك بدا يتنحى، ما عادش مفيش لي، ونعاود نشري منها bien sûr. نحكي لكم زاد على ال beurre de karité de la marque Ma Douce Nature. هذا نعاود ناخذ منها bien sûr، على خاطر صلحت لي برشا حاجات في وجهي، partie القشرة صلحت لي شعري، donc هذا نعاود نشري منها. وكنت عملت لكم عليها revue كامل، الماركة Ma Douce Nature، نحط لكم les liens en barre d'infos. وكنت عملت 10 utilisations de ال beurre de karité، نحطها لكم en barre d'infos، نعاود نشري منها. زاده باش نحكي لكم على ال testeur هذايا de la marque Maison de Senteurs كاسديلي. كنت شريت البارفان نتاعهم في ال haul، نحط لكم ال haul en barre d'infos، ادخلوا تفرجوا فيه كان ما تفرجتوش فيه. تلقاني حكيت على البارفان، تقعد ياسر في الحوايج، تقعد ياسر حتى معناها كي تتعدى في بلاصة تقعد ياسر الريحة بنينه بنينه بنينه. هذايا ديما باش تقعد البارفان نتاعي ان شاء الله. زادا باش نحكي لكم على ال lingettes هذيا de la marque Peau Douce بال amande، فيها 40 lingettes. هذه نعاود نشري منها على خاطر ريحتها بنينه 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 على الاخر، وانا نمسح بها يديا، معناها نمسح بها يديا، donc ديما يديا تقعد ريحتهم بال amande، نعاود نشري منها bien sûr. نحكي لكم زادا على الجيل هذايا، gel hydratant pour les peaux déshydratées de la marque Clinique. هذايا c'est un gel، كملته، ريحته bon، ريحه جيل عاديه، ما فيهاش حتى شيء. هذايا نعاود نشري منه، mais je préfère اني نتستي حاجة اخرى، donc voilà. زاده باش نحكي لكم على ال format mini هذايا نتاع اوليس، ال savon liquide بال huile d'olive و citron vert. هذا كنت لقيته في ال inbox الاولانيه، نحط لكم ال lien en barre d'infos. هذا ريحته بنينه، ريحه citron، mais انا ما نعاودش نشري منه خاطر نحب نجرب معناها d'autres produits من ال marque اوليس. زادا باش نحكي لكم على lingettes démaquillantes de la marque سانسيا، فيها 10 lingettes. هذايا elle démaquille bien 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 les yeux، bon مش ال waterproof، ال normal، elle ne pique pas les yeux، donc هذايا نعاود نشري منها bien sûr. En plus format mini، معناها تحطها حتى في ساكك. نحكي لكم زادا على déodorant هذايا Je t'aime Charme. هذايا نعاود نشري منها على خاطر ريحتها بنينه على الاخر، fruitée هكا sucrée، وانا نحب الروايح هذوكم. هذه نعاود نشري منها bien sûr. باش نحكي لكم زاده على البارفان هذايا de la marque Christian Lay Reflection Woman من Christian Lay. هذيا ريحتها بنينه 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 على الاخر، كملتها déjà. En plus فيها des paillettes هكا كي تخلطها، معناها البنات اللي تعرف البارفان هذايا باللي تقولي في les commentaires. فيها des paillettes هكا، ريحتها بنينه وتقعد ياسر وتقعد في الشعر، في الحوايج، وانا من style نحب معناها اللي البارفان تقعد لي في شعري وفي حوايجي، donc هذا نعاود نشري منها bien sûr. كنت كملت زاده ال lot هذا 3 من CBB. هذا lot يتباع في كارفور، يعملوا فيه des promotions. انا نشري، نحب les lingettes، نحب ديما في ساكي عندي lingettes، نمسح بها يديا، نمسح بها حتى هكا ال traces نتاع ال rouge à lèvres، نمسح بها حتى صباتي، ديما نحب حاجة ما نقعدش معناها. هذه ريحتها بنينه على الاخر، بنينه بنينه بالحق. امان اللي استعملتها ال lingettes هذيا تقول لي في les commentaires. بنينه على الاخر وعجبتني، وريحتها ريحه bébé، donc هذا je le rachète bien sûr. باش نحكي لكم زاده على ال déodorant هذا de la marque Alex بال perles. تعرفوني قداش نشجع الصناعة التونسيه، وتعرفوني قداش نحب ال déodorant هذايا بالذات. déjà شريت منها في ال haul الاخراني وديما نشري منها، كي ما نلقاش déodorant تملي لي عيني نشري من ال déodorant هذايا Alex بال perles. زاده باش نحكي لكم على lingettes هذايا سيكلين. هذايا ريحتها كيما كعبة ال grisé، كيما كي les produits نتاع الحوايج، معناها je le rachète pas، ما عجبتنيش هذايا، je le rachète pas. زاده باش نحكي لكم على lingettes هذايا de la marque سانسيا antibactérien. هذايا je le rachète pas، ما حسيت فيها حتى effet، و en plus ال lingette نتاعها صغيره، donc non، je le rachète pas. باش نحكي لكم زاده على dentifrice هذايا de la marque Signal بال citron. هذا نعاود نشري منه، déjà ديما نشري منه كان هذا، خاطر نحس l'effet معاه. موجود. البنات، c'était tout pour la vidéo، j'espère que الفيديو عجبتكم. كان عجبتكم ما تنساوش تحطوا لي j'aime. كان عندكم اسئله، اقتراحات، هكا حاجات جربتوهم من les produits عجبوكم ولا ما عجبوكمش، اكتبوا لي في les commentaires. ما تنساوش كان ماكمش abonnés à ma chaîne، تلقاو هوني فلسه حمراء هكا، bande حمراء abonner، كليكيو عليها توليو abonnés à ma chaîne. بجنبها تلقاو فما كلاش، انزلوا عليه باش توصلكم notification كل ما نهبط فيديو جديده. Allez, à bientôt, bye bye, ciao ciao les filles, bye.